اهلا بكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة لل let's play Minecraft Together، bien sûr مع Gamer Forever G4E. G4E Gameplays، اهلا بكم ومرحبا بكم في فيديو جديد ل let's play Minecraft Together. عاود الكلام متاعي، صحيت، عنا بزايد وقت نحن. موني ما نتكلمش في فيديوهاتي. تي اني في فيديوهاتي ما نتكلمش وانت تتكلم. ماك حشام، باهي حاسيلو. مانيش حشام، اني حشام. انت حشام، خلينا نقول الحكاية اللي باش نقول. ليه مانيش حشام اني حر، نحب نعمل شنو بداي، ما نتكلمش. باهي اجا ارقد وخن وش بها اللغة، ما زلت بالواحد نحطو franc anglais ولا شنو تو في سا. اول حاجة نحب نقولها، désolé خاطر عندنا برشا ما عملناش فيديوهات، خاطر malheureusement ما لقيناش وقت، والطنق ديما تبلبزها علينا، ديما لازم تقص عليا انت. باهي هيا نرقدوا، فما monster، ما ترقدش. Monster، وينهم ال monster؟ هو ال monster، هاي برا ارقد. يو جاي وراي انت، فما creeper قدام الدار، ما تدورش، ارجع، يفلقها علينا. خليني نركح الامور، سيب انت. صحيح، هاي هيا. ايش هاي تلاقي ولا شباه؟ سكرت عليك الباب. شو كيف انه راقد؟ يا حبيبي كنت تكتب في الشات يا اخي انت؟ من بكري واني نبلبس بالفده. يا حبيبي يرقد. يعني رقد. مش نفس الفرش انا وياك راه. تمشيش تغلط. باهي حزيلو، اش عندنا نحن لوطا؟ كل واحد عندنا الواحد متاعنا برجولية ما يساعدنيش انا، صنادق كلنا زو juste التراب والوسخ. ترى نشوفوا وينهم الصنادق الاخرين هم؟ انا صنادق شيء ما قلت شيء. باهي لهنا البقية، donc نمشيو شنو، وين نمشيو تو، شنو نعملو؟ هذا الكوري، الكوري كيما نقولوا. هنا فما creeper في الكوري، شوية نطيح يا حلاق. وين نمشيو؟ هذه فارغة، لازمنا شوية، لازمنا فحم عنا بزايد الحمد لله، فحم عنا. ولهنا عنا زاد charcoal، نحرقو شوية، واحد اثنين يزي. لهنا برا عمل واحد مريقل. تعرف لازمنا farm، عنا farm نحن، جي باش نقول لازمنا farm تي عنا village كامل نحن. باهي نشوفو نطلو لبرا، نهزو شوية من الواحد منا. ولهنا هو عليا. باهي يا فما ارنوب. عندك شوف الفوق كان فما carotte حاج. اي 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 شبيك راقد؟ مانيش راقد. راقد قلت لك مانيش راقد، كان جيت راقد راني راقد، اما توا راني فايق. كان جيت راقد راني راقد يا خويا. اي عاد اني كي نرقد بالرسمي، مش نرقد. قلت له برا شوف كان عندنا carotte، بدا يخرف لي، ما عندناش. ما عندناش. مقويك. ها فما carotte، هي لوطه تطاطا كذا. هاكم والله عنده حق. نحب على الارانب خاطر نحب كوري للارانب. اش قولك الكوري بتاعك نعملوه للارانب؟ باهي. تعرف انا هو الكوري ولا؟ اي مازال ما طاب. اصلها دار بطاطا. فليشات بطاطا، هز البطاطا. هاني هزيت هزيت في النارية. اي في النارية. هو يا جاي يجري. هاي دبر لي واحد اخر تو. استنى هذا ولا كيف باش نطلعوا للدار انا اصلا؟ الو ما عادش. مش عليك على شنو معك؟ شوف لي ارنب اخر. هيا عاد. باش يجي يطيح لي. شكون ولا باش يطيح؟ الارنب. مش قاعد نخرف انا من بكري. كيفاش ندخل؟ عندي برشا ارانب. عندي برشا سفناري. لا عاد تيزوز كفيو. تي هيجا يا حاج. مش عليك الحاج الاخر. الارنب الحاج الارنب. كلهم نسميهم حاج. بالله منها. تي هيا ايش بيه ما حبش الزح. ياه وحده ولا يحبني. يعني اللي حطيت له القلوب. يا فكي. تي ما مش تو الزحمة. اقعد نبلوكي بلوكا غادي. ايش مش الزوز نهزو. يسيبو تيسيبو يبهي. اوه ايش ارنوبي اي قاعد غادي ازلع. ايش حبايب نتاعي الارنوب. تي يمشي حتى هو واحد بهيم برجولي. يمشي. هني ولا هو. هيا هيا هبلناه ران. نحي انت. انا ناكل فيها سفناريا زعد. حتى انا جا. علي امشي امشي على روحه تو ياكلوا له في السفناريا. نحاها نحاها خلي نحاها. يدخلوا بالكدا يا ربي باش نهبل معاه. ساعتين وحلين يا اقول له دخلوا يقول له يردوا يحب. يا مسكر عليه ثنية حلو من هنا. انت ما دور منها يا اخي ما تعرفش تسوق هالنري. صحيح هكا تغل. ايش بيك يا اخي؟ طلع ال tension انت النهار. ها ارجع سيب وجرب حط كارات في يدك. ارنوبي سكر بابك. ادخل ادخل يعطيك مدخل. دز شوية دز برا دز. صحيح. لا يا بهيم يا بقر. شكون؟ شو الزح؟ شو عملت له الزح؟ يا كتي انت ضربته. باش قتلي يدزو. يدزو باش اضربه. ايه انا دزيته باش يدخل ضربته. انا حاول كيف ندز هكا يجي دزيت. ها اقعد غادي. وانت يمكن سيب سيب الكاروتا سيب الكاروتا. باهي désolé خرج واللي كسرت هذيا شي شغل لي جلنا. مازالت واحدة أخرى هاز. مازال أرنب آخر كيفاه ناوي تتكاثر؟ تتكاثر أنت معاها. دي هذيا رجعها. يا ولدي خلاها محلولة مازلنا باش نجيبوا أرنب آخر. باش تفهم ولا أنت ناوي تتكاثر معاها؟ ايش قولك تتكاثر معاها أنت؟ أنا نتكاثر معاها أنا حيوان. حتى انت نرجع في الفازة. هاو لقيت ارنب اخر. حتى انت دز في فازتك البكري انا ندز في فازتي تو. هاو لقيت ارنب بفصع كالعادة من غير ما تجيني يا من غير ما تجيني. يا حشتر الحلقة ونحن نضيعوا في الارانب. تجينا في الارانب ما قلناش باش نعملوا انارب. انارب هيا انارب. ارانب. طحت في حفرة. طاح في حفرة معايا. فينكم انتم؟ ما غير ما تجي قلت لك برجولية نقز كي السكران. قاعد ينقز راه باش يخرج لهنا. ما ينجمش. هاي حل الباب. ما تحلش ما تحلش تفضل. ها ورجع غادي في التركينة البهيم هذا. تعيط عليه معناها من بكري وانت تعيط عليه. لا نعيط عليك انت من بكري. لا لا تعيط عليه. لا نعيط عليك بالسيف نعيط عليك انت بكري. هاي let's go. طاح مسكين طيحت. سايب بطاطا عندك. هيا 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 هيا. وعلى القلوب خارجة، مازالت خارجة منه القلوب. سي لا مازالت. بال حب عظيم عنده هذايا برجليه. نقز تي نقز هزحي. القلوب مازالت خارجة منه. سي هاي تنحات القلوب. وليه خطفتهم. هيا تقوليش تذكر وانت يا جابوا ارنوب صغير. تفرج طبيعة محلاها. هاي بعد خلينا ندخل. ريت محلاها الطبيعة. ريت طبيعة يسايب. لازم بعدوك انت برجولية. انت اللي اختير فاهم. داي عاد داي. هيا شنو كنا باش نعملوا نحن؟ mining. mining نمشيو mining معنا. هاي نشوفوا نشوفوا برشا pickaxe وبرشا فازات لازمنا. ما عندناش حجر، ما عادش عندنا حجر. نلوط على الحجر. هو ال iron عندي، ال iron ما تهزش الكل العادة، وعندي stone. ايه ما تهزش الكل. ها باش نحط نقسموه على اثنين. ها باش يعطيني ربع. وماكلة ما تنساش ماكلة، المرة الأخرى رصتنا من غير ماكلة. 32 بطاطا وستة خبزات وعنده تو. تي أنا عندي واحدة لازمني حجر، الآخر عندي. عنديش لوحة. وفما لحم. ما تهزش برشا، مش بزايد. قد. هز الواحد تنساش. وبعدك امشي لازمنا واحد راه. شنو؟ لازمنا في شو اسمه؟ ال torch. عندي stack. هز حتى انت، هز معاك خير. ما عنديش torch. ايه هز معاك. به ناكلو شوي البطاطا ما تت عندي شوية خبزات، شوية فلاشات. مشيت سايي انت قصدت ربي. ما قصدتش، مازلت بحذاك. اجا هاوش نجيب لك شوية واحد تراب من ال sous-sol. وعليا هيا عاد غالي لازم نمشي نرقدو قبل. هيجا خذ الواحد. جيت. كيفاش يتعمل هو؟ نسيت كيفاه. وين هي ال crafting table هاي؟ تي torch و stick و coal. stick و فحم. ما خذيتوش الواحد. حيت راسي. هاي معه ال stick والفحم. وخر شوي. ايه عندي 44 كعبة. باهي وخر شوي صحيح. باهي هذه نحطوها لنا، هذه تمشي غادي. لا يرقد تو. جق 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 زقل دقل جقل عدد. هيا عاد. هيا جيت. وليا ولا يمي ولا يا جيتك. مسكرة من مسكرة. تفقد صحيح. ما زلت ارجع، ما عادش تنزل على leave bed وحدها تفيق. صحيح. هاي نقصده. جرب قولي لي توا. نمشيو منا ولا منين نمشيو؟ نشوفوا بلاصة تحفونا نمشيو منها. نمشيو ورا الجبولة العكس. اسمعني، لازمنا نقمروا. اه. لازمنا نقمروا بلاصتنا. اي في بالي نقمراها مريقلين بالشمس. هاي لنا في الوسط، نحنا شو تي الجهة اللي نمشيو فيها نقمراها، نمشيو juste العكس، سهلة الحكاية. هاي هاو جيتك، اسكت، وينك انت؟ بيك ماكش مبدل السكينة متاعك. والله ماني عارف، البكري مريقل تو ما عادش. ايش يعمل هذا؟ قاعد يشم في شوية هواية، ما يسالش. ماهوش ما يسالش يا ولدي، خلقك ضربني. الراجل. ضربني. باش نعطيك نوارة. ضربك، تستاهل. ايش خذ نوارة هاك بجنبك. ما حسيتش بالنوار. في الغابة هذه نضيعوا راه. اتمنى يرجع باش ندخل بعضي في البلاصة هذه. هذا صحيح ضغط مع هو صحيح. اجا مني. فوق الجبل فرد، مش فما لنا حفرة. هيا فما حفرة. هاي فما حفرة وين؟ ما هيش غارقة، لا déjà كنا فيها هذه، لا فيها شيء فارغة. مش كون قال لك تدب على الدار ابو هالي. ابوي؟ ولا تبعتنا. اللوطة من تالي، هي حقا. يجي لنا فما واحدة أخرى باش نشوف. تبع الدار. يحشو هذيا كيف هي؟ هين. لقيت واحدة. يحجى شوف كيف هي. لا ماهيش غارقة هذه، فيها شوية فحم حديد ولا شنو. استنى نكسر الحديد ونجي. تك تك. من جيناها هذي. أنا هيك. لا أول مرة. لا لا جديدة هذه. دي صغيرة ما فيها شيء. الشمس باش تهبط ونحن توا ترى نطلعوا فوق الجبل. ها لقيت واحدة أخرى كيف كيف صغيرة، الزاحل كله صغار. تعرفش كيفاش؟ أني عندي فكرة كيفاش نجم نلقاهم بكل سهولة. تعمل cheat. يا لقيت axe. لقيت واحد. لقيت axe طايح. متاعي راه. متاعك باش طايح فيه؟ مش متاعي. axe شنو؟ لوحة. ال axe استنى، axe لحظة برك. حجر. ليش نعملو باها في وكان جات diamant راني نقول لك. اما diamant يا معلم مش عندك. انت ولا لقينا diamant في بالك ولا لقينا؟ لا مازلنا لازمنا نلقاو. ها قاعد نلم في الكولر. هزيت واحد معاك ولا ايه؟ اش هزيت؟ شو اسمه؟ حماني. حم دي torch. اي عندي stack. حتى انت عملت. اسمعني ظهر لي ضعنا على بعضنا. اي انا وراء ما نعرفش انا وين اصلا. ارجع في غابة، انا نراه في غابة. ارجع للدار، مش للدار، للدار اما للمنطقة هيك. يعني الدار مانيش نرافه. حتى انا مش نرافه، ما نعرف ويني. هاو نرافه تو. اوكي هاي الدار، هاو نرافه. اي وانت وين؟ ها وصلت للدار، قاعد كبير والسلاح. اني فوق شجر. على شجرة قردة. اني فوقك ابو هالي. قردة فهمت صحيح. حال وين تضرب فيها تو؟ فما شكون يضرب فيه. الجن. العلوش باش يطيح. العلوش يضرب في برا برا، حماية مدنية برا برا، عاونوا برا. يح بالرسمي باش يطيحوا. لا لا، ذكيين ما يطيحوش. سوبرمان. كيف يطبس الاخر.